لجنة الاستقطاعات كان اسمها كذا، والآن هي لجنة المعلمين. هذه اللجنة تكونت بفكرة بسيطة قبل فترة. الفكرة كانت هي دعم المعلم اللي بيحصل له حدث. تكونت في شكل رابطة في محلية الخرطوم. بعد ذاك دعوا مجموعة بتاعت 72 فرد عينات عشوائية لاجتماع. هذا الاجتماع تمخض عنه أنه تنشأ رابطة للمعلمين باسم رابطة محلية الخرطوم. نتكلم عن مشكلة المعلم في السودان. التعليم نفسه في السودان اتدرج من فترة لأخرى. بداية التعليم في السودان كان هو التعليم الأهلي اللي هو كان في شكل في خلاوي وكتاتيب. كان المعلم أو اللي بيقود العملية التعليمية الشيخ أو الفقيه، والمسألة دي اتدرجت لحد ما جاء التعليم النظامي في السودان. بعد ذاك أول صورة لتدريب معلمين بالصورة النظامية كانت مدرسة العرفاء اللي هي أنشئت في جامعة خرطوم سنة 1901. الغرض كان إنه الإنجليز دارين يدربوا أو يخرجوا تعليم بصيغة معينة. حصل لها تطوير لحد ما مشت بخت الرضا. بخت الرضا كانت بتدرب المعلم وبيخش بعد ذاك العملية التعليمية، وبعد ذاك بيحصل له تدريب أثناء الخدمة، بيقبلوا بمؤهل وبعد ذاك بيتدرب. في ناس كانوا بيعصون حتى بريطانيا، حصل على درجات عليا. المعلم بيمشي المدارس، بيحصل له برضه تدريب أثناء العمل. في فترة من الفترات المعلم يعني السوداني كان له دور كبير جدا في تخيير الأجيال السودانية. المعلم السوداني بقى في هيكل وظيفي بيستوعبه. الهيكل يمكن للخريج الجامعي بيقبل من الدرجة التاسعة. إذا كان خريج تربية شرف بيرقى للدرجة الثامنة بعد سنة. إذا التربية ما شرف بيرقى بعد سنتين. عندنا صورة هنا من الهيكل الوظيفي الموجود الآن. طبعا الهيكل الوظيفي ده فيه كل الوظائف المتعلقة بالعملية التعليمية. يعني فيه بادئ من الدرجة 17 اللي هو العامل، والدرجة 16، الدرجة 15، الدرجة 14، الدرجة 13 لحد الدرجة 10 دي اسمها وظائف عمالية. الترقية دي فيها تقارير السرية وفيها الأداء. الآن أدخلوا ما يعرف بالكادر المفتوح، وبقى التدريج أو الترقي لعدد السنوات ومربوطة بتقارير هي أشبه لحاجة تكون دورية أكثر من هي مرجعية. لكن الإشكالية الآن ده ما مطبق في أرض الواقع. الانهيار في الخدمة المدنية خلى ممكن يكون في المدرسة في معلم في الدرجة الثانية يديره وبيكون مدير المدرسة معلم في الدرجة السابعة. السؤال اللي بيطرح نفسه، هل التدرج والقيادة تحت المعلمين بتجي من داخله؟ يعني بيكون في ديمقراطية في اختيار المعلمين وفق الكفاءة وفق التأهيل وفق القدرات. الإشكالية الآن إن الموجودين في المدارس ما بالقدرات ولا بالكفاءة. قد يكون في معلم كفي في مادته، لكن الآن بقى المعيار الأساسي ما كفاءة المعلم في إنه يجي مدير، في إنه يتوافق مع جهات تانية بتحقق أغراضه. إذا أنا بتلقى مرتب كافي من المجتمع السوداني أنا بحافظ على متطلبات الشعب السوداني. أما إذا بقيت الوضع اللي نحن فيه لما شرحنا الهيكل، الآن المعلم لما نخش في الدرجة التاسعة الراتب الأساسي له، يعني لما نخش في الراتب الأساسي 152 جنيه. 150 جنيه ليه الدولار لو ب6 جنيه، لو حسبناه ب6 وشوية شوف حيكون راتبه كم. عشان لما نترقى بعد سنتين 3 يكون مرتبه 178 جنيه. ناخذ مثال واقعي. أنا الآن معلم في الدرجة الخامسة. الدرجة الخامسة مرتبي الأساسي 385 جنيه. أنا حوريكم شهادة مرتب فيها التفصيل كامل. في استقطاعات دمغة، شيكان، دعم الطلاب، التكافل. جملة الاستقطاعات 122، يعني جملة الصافي تحت المرتب في حدود 700 جنيه. طبعا يا إخواننا هذا الهيكل من العام 2004 ما حصل له تعديل، لكن بعد الأزمات الاقتصادية المتكررة
والمطالبة الكبيرة جدا من المعلمين، مش المعلمين برا، كل وظائف الدولة بقت تجي ما يعرف بمنحة الرئيس. نحن بنتكلم عن مستحقات، الراتب ده هو مستحق لا يمنح. فبدأت منحة الرئيس ب 100 جنيه، وبعد زيادة الغلاء بقت 200 جنيه. يعني هسه أنا مجمل مرتبي 700 جنيه، بمنحة الرئيس تبقى 900 جنيه. أهم ما في الاستقطاع أن الاستقطاع لم يتم بمشاورة الناس، وإنما استقطعت النقابة مبلغ قدره 6 جنيه على أنه تكافل، والناس يعني ما رفضت مبدأ التكافل. الرفض في الاستقطاع لم يكن للتكافل، لأن الناس متكافلة بطبعها في مدارسها، ما حدث وإلا والناس تدافعوا نحو صاحب الحدث سواء كان فرحا أم كرها. الرفض للاستقطاع، استقطاع ال6 جنيهات، رفض للمبدأ، مبدأ أخذ حق الغير غصبا عنه. الحاجة الثانية الكبت اللي بيقع على المعلمين في المطالبة بزيادة مرتباتهم. إذا أنا طالبت بزيادة مرتبي بقول لي ما مسموح لك. الجهات المفروض تطالب بزيادة مرتبات النقابات، وهنا يجي الإشكالية الحقيقية. هل النقابات تكونت بصورة ديمقراطية عشان تحقق أهدافها؟ والحاجة الأساسية في النقابات وكل منظمات المجتمع المدني يفترض إنها تساهم في تنمية الأفراد المنتسب لها. الآن بنلقى النقابات هي بقت بتلعب دور الصلجان، العصا القليظة اللي بيد السلطة عشان تخرب بها المعلمين. أنا بعرف كثير من المعلمين طالبوا بحقوقهم، يعني زجوا بيهم في المعتقلات، والآن يعني نحن مفتوحة ضدنا بلاغات من النقابة. إذا كانت النقابة هي جهة مطلبية المفروض تطالب لنا بزيادة مرتباتنا، الآن بنشتكي إن النقابة بقت تستقطع من مرتباتنا. اتحاد المعلمين برضه يستقطع من أموالنا وعمل استثمارات ما يعرف بشركة المعلم، ودي واحدة برضه من النماذج إنه اتكتب فيها تحقيق كبير جدا كتبته في صحيفة الجريدة، وجابوا مقارنة ومقابلة مع المعلمين اللي بيطالبوا بحقوقهم في شركة المعلم. هي أصلا بدت في 2005، استقطعوا من كل المعلمين لبناء برج المعلم وشركة المعلم. الهدف كان إنه يعني تكون في استثمارات للمعلم بأرباح، وما في جهة في الدنيا أنت تدفع فيها رأس مالك، يفترض تكون مؤسسة أو شركة بتاعت مساهمة عامة تحول لشركة مساهمة خاصة يكون المستفيدين منها مجلس الإدارة اللي هو بيعبر عن اتحاد المعلمين أو قيادة اتحاد المعلمين. فهنا تحول الدور من إنه يخدموا كل المعلمين ويحسنوا ظروفهم المعاشية إلى خدمة مصالحهم الذاتية. هذا التدني ما سووا السلم التعليمي بس، داخل فيه البيئة المدرسية، داخل فيه المنهج، داخل فيه حتى المعلم المؤهل. احنا لو قارنا ما بين السودان والدول اللي حوالينا اذا كان افريقيه او دول مثلا عربيه، نلاحظ انه التعليم هناك ماشي في شنو؟ في نهوض، وهنا التعليم ماشي في شنو؟ في ركود، في حين انه اوائل المعلمين هم اللي غادوا التعليم في هذه الدول المجاوره. اما المفارقه انه داخل المدرسه يكون في طلاب او طالبات سن 5 6 سنوات، وطلاب في الثامن دخلوا مرحله شنو؟ المراهقه. الموجودين كلهم في مساحه شنو؟ واحده، وبتحكم اداره شنو؟ واحده. دخل لانه تظهر بعض المشاكل ما بين الطلاب، سميت اخيرا التحرش الجنسي ما بين شنو؟ ما بين الطلاب. يعني ماذا يعني المعنى شنو؟ يكون عندي شوارع زلط ويكون عندي كباري وأصرف عليها ميزانيات كبيرة جدا، ويكون عندنا مدارس ما فيها طلاب يعني لاقين الإجلاس، أو ما عندها معنى إنه موظف في مرفق معين يكون مرتب أكثر من 17 مليون ومعلم مرتب 900 جنيه. تخيل إنه مواطن سوداني داري يأجر في الخرطوم، دار متطلبات الحياة العادية من مأكل لمشرب لملبس، زول يكون عنده أطفال دار يقوم بملتزماتهم في مجتمع الآن تحولت نظرته للمعلم. زمان المعلم هو كان يقود المجتمع، ينظر له بأنه هو مصدر المعرفة وهو راعي المجتمع. المجتمع الآن حصل تغير
إضافة للتغير الديموغرافي في المدينة يعني، وفي تغير الواقع اللي أفرزته الظروف الاقتصادية، في بقى تغير في النظرة الاجتماعية. الناس بتقيس الأفراد بما يمتلكون من مال، فزول ب 900 جنيه داير يسكن وداير على الأقل لقمة كريمة. ما نحن دايرين نصل لشنو؟ نحن دايرين نكون نحن معلمين في وظيفة محترمة، نؤدي للشعب السوداني دور محترم. إما الشعب السوداني يقرر التعليم مهم له فيزيد راتب المعلم، ما بتبقى إلا يكون عندنا وعي بأنه والله عندنا أهداف كبيرة، هذه الأهداف الكبيرة ما بنصل لها إلا بتماسكنا والتفافنا حول فكرتنا ونشر الوعي بالحقوق. كثير من المعلمين، احنا عملنا دراسة حالة لقينا كثير من المعلمين ما بيعرفوا قوانين الخدمة المدنية، ما بيعرفوا لوائح العقوبات. دورنا الأساسي نوعي المعلمين بقوانين الخدمة المدنية، نوعيهم باللوائح عشان يكونوا هم ذاتهم صد منيع تجاه السلوك الشرس اللي بيكون ممارس عليهم. أنا أدعو المعلمين كلهم يلتفوا حول قضاياهم، يديروا العملية التعليمية. نحن مطالبتنا بحقوقنا، الدستور والقانون كفلت لنا إنه نتظاهر، وده الفرق ما بين العملية التعليمية والعملية الأبوية. ما شفنا لنا أبو طلع مظاهرة قال ولدي غلبنا بديهم، لكن المعلمين ممكن يظاهروا لأنهم يأخذوا حقوقهم عشان يضمنوا عملية تعليمية خالية من كل الشوائب. الآن المسؤولين ما مسؤولين عن السودان الآن، هم مسؤولين عن السودان مستقبلا. كويس؟ أنت لما تخطط للمستقبل لابد إنه شنو؟ تشوف الطريقة الجيدة اللي ممكن تدير بها مستقبل هؤلاء الأبناء.